اليوم جبت لكم قصه ديال واحد المجرم اللي مجرم خطير، ماشي بحال كاع المجرمين. هاد المجرم ما خلى حتى حاجه ما دارها كتخالف القانون، السرقه اي حاجه دارها، الضرب الجرح، ما خلى حتى شي حاجه ما دارها كتخالف القانون. ولكن المفاجاه الكبيره هي علاش دار هاد الشيء وعلاش ولا مجرم، شنو هو السبب. السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، كنتمنى تكون اموركم مزيانه. الخوت كيف العاده اللي مابوني معنا مرحبا به، اللي ما مابونيش يدير لنا واحد ابوني وقرع الجرس باش يوصلوا كل جديد، واللي تفرج في الفيديو يدعمنا بلايك وكومونتير زوين وبارطاجي الفيديو مع صحابه. الخوت اللي بغى يعرف التفاصيل كامله ديال القصه ديال هذا المجرم اللي سميتو سميكا، الملقب بسميكا، ويعرف كيفاش حتى دار هاد الجرائم كامله وعلاش، شنو المفاجاه، يكمل معايا حتى الاخر. يلا تكونسونطراو معايا بشويه بشويه، واللي بانت لي شي حاجه خليها في كومونتير. القصه غتبدا من صفرو. تماك تزاد واحد الدري اللي سميتو دريس تزاد وسط 9 ديال خوتو، وسط اسره فقيره. باه كان غير طالب معاشو، يعني ما عندوش خدمه قاره، مره يبيع خضره، مره يدير فراش، يبيع الحوايج، كل مره شنو كيدير. دريس غادي يكمل 5 سنين، باه غادي يدخلو للجامع باش يحفظ القران ويتعلم يكتب ويبدا بداك الشيء الاول. دريس كان عنده واحد المشكل في الهضره ديالو، في النطق وفي الكلام ديالو، كانت كتوحل ليه الهضره، ما كيعرفش كيفاش يخرج الهضره، وكان عنده مشكل في ودنيه، ما كيسمعش، كيسمع الهضره بحال بعيده عليه. واول نهار الخوت كندوزو في الجامع رجع منه كيبكي، دوز فيه المعاناه، حيت صحابو وكلشي كيضحك عليه، حيت ما كيعرفش يهضر وكيضحكهم وكيضحكوا عليه، ووالديه ما كانوش عارفين ان عنده هذا المشكل ديال السمع وديال الهضره، ما كيعرفش يخرج. كتعرفوا في الجوامع كاينه ديك اللعيبه ديال الفلاقه، الجوامع القدام، ودريس كان ديما واكل الفلاقه. علاش واكل الفلاقه؟ حيت الفقيه كان كيهضر معاه كيقول لي وا فلان حفظ لي هذه، وا فلان قرا هذه، وا دريس قرا هذه. دريس كيبقى غير يشوف فيه وكيدير ها، حيت الفقيه ما كانش عارف ان عنده مشكل في السمع، وحتى دريس ما قالش لهم راه عندي مشكل في السمع، كان ديما راجع لدارهم مسلوخين ليه رجليه كياكل الفلاقه. ومن بعد مده هو على نفس الحال في داك الجامع، غيكتشف هذاك الفقيه بان دريس ما كيسمعش مزيان، وحتى الدراري اللي معاه اكتشفوا انهم ما كيسمعش، ومن تماك خرج اللقب اللي لقبوه به اللي هو سميكا. دريس الخوت غير كمل 7 سنين ولا كيهرب من هذيك البلاصه، من الجامع اللي كيعيطوا ليه، كلشي ولا كيقول ليه سميكا. دريس ما بقاش عاجبو الحال، دريس ولا غير ديما هارب من هذاك الجامع، بغى يقلب على راسو. وباه كان كيشدو حتى هو وكيعطيه العصا مزيان وكيقول ليه رجع للجامع. وحتى لهنا كان باه مازال ما عارفش بان ولدو ما كيسمعش مزيان. والمشكل عاوتاني اللي وقع، اش كيقول لك الحاجه اللي تابعاك دريس عاوتاني واخا داه معاه باه للسوق باش يتعلم الحرفه ديال باه، حيت شافو ما بغاش يقرا نهائيا، تبعاتو السميه ديال سميكا حتى السوق. دوك الدراري اللي كانوا معاه في الجامع كيدوزو من الجامع كيعيطوا عليه سميكا. والمشكل عاوتاني الاخر ديال الناس كيجيو كيبغيو يشريو من عنده، ما كيعرفش يتواصل معاهم، ما كيسمعوش مزيان، صافي كلشي ولا عاوتاني كيقول ليه سميكا. مع المده الاسم ديال دريس تمحى، ولا غير سميكا، اللي دايز يقول سميكا، واللي حداه يقول سميكا، وكلشي كيقول سميكا. ودريس كان ما كيحملش هاد السميه، اللي كيقول ليه سميكا كيدابز معاه. دريس غير وصل 10 سنين غيمشي من هذاك السوق، ما بقاش حاملو نهائيا، وغادي يتبلا بالمعجون، الحشيش، داكشي ديال البليه راكم عارفين. والهدف من هادشي اللي كان كيدير باش ينسى السميه ديال سميكا. شوف دابا السميه وهاد اللقب ديال الدري صغير عقدو في حياته، والتجأ للبليه باش ينسى ديك السميه. حيت هادشي انا شخصيا بنادم عارف ان هادشي، حنا الدراري الصغار شحال هادي ملي كان بنادم صغير كان كيعيش بحال هادشي، اللي كيقول لي مثلا شي حاجه بحال هاد الهضره كتعقدو في حياته، يقدر ما يبقاش يمشي للمدرسه. وهادشي اللي وقع في هاد القصه ديال دريس، كلمه عقداتو، وهادشي اللي خلاه التجأ مع دوك المجرمين الصغار وتجمعوا كونوا عصابات ديال السرقه، ولاو كيكريسيو كيسرقوا. سميكا او دريس ملي وصل 18 عام
ولا خطير عن المجتمع، ولا اي واحد كان كيقول ليه سميكه كيمشي كيجبد مع الصداع باي طريقه، وكيمشي كيوكل عليه كيعطيه صلخه، ولا كيضربو شي ضربه خايبه، ولا كيخسرو، ولا كيخليه فيه شي حاجه ماشي حتى ليه مهم، كيبرد غدايدو ديك الهضره اللي كانوا كيقولوا لي ودوزو عليه هو ملي كان صغير. وحتى السوق اللي كان مع باه كيمشي معاه ديما كيمشي كيعربط في داك السوق، واللي كان كيقول ليه سميكه كيخلي دارو، كيجيو البوليس كيهزوه كيدخل كيعاود يخرج، نفس السيناريو المخدرات ولا خطير على الحي ديالو. سميكه ما كفاتوش غير السرقه، وغادي يلتجئ حتى للقتل، وغادي يبدا بصح دعوته اللي هو سبب عقدته، هو هذاك اللي كنا عليه الاسم ديال سميكه في الجامع. هذاك السيد كلشي الجيران كانوا كيقولوا ليه هرب، الا علاش داك سميكه غيخلي دارك، كان خاوي السيكتور. واحد النهار هذاك اللي كنا عليه سميكه ريح في واحد القهوه وجا وكيسحب سميكه ما كاينش. سميكه شاف وصلوا ليه الحضره، مشى تخبى، غير لقى الدنيا خوات، هو يقصدو بواحد الموس دقو فيه هنا في القرجوطه، ودقو فيه وماشي هرب، تكاه وتسناه واش مات ولا باقي ما ماتش. ملي عرفو مات هو يهرب. صافي من بعد الجيران وداك الشيء عيطوا على البوليس، تجمعوا البوليس واحد السربيه ويقول لهم راه شفت اللي دار هذا الشيء، راه هو سميكه، راه هو غير هنا كيسكن في السيكتور. توزعوا البوليس كيقلبوا على سميكه فينا هو. سميكه عرف النهار حماض، مشى جمع حوايجو وغادي يخبر من مدينه الصفرا. سميكه غادي يمشي لمدينه مكناس وغيخبر من الصفرا، ولا انسان غير عادي، ولا غادي في مكناس وكيشوف في جنابو البوليس غيشدوني، شي حد غيشدني، شي حد غادي يعرفني. ما اكتفاش بانه بقى في مكناس، اليامات الاولى عاش غير في الزنقه، من بعد هو يمشي النواحي ديال مكناس وخرج، ولا غير في الخلا كينعس، غير في الخلا كيفرش الكارطون وكينعس خايف غير من جنابو. كان عنده واحد شويه ديال الفلوس قدا به الغرض في الاول، ولكن ملي سالاو ليه الفلوس عادت حليمه الى عادتها القديمه ورجع للكريساج. كيخرج بالليل واللي كيلقاه ما كيزقلوش، كيتعدى عليه وكيديري ديالو. من بعد سميكه دار واحد اللعيبه اخرى عاوتاني، داكشي عنده بحال السطاجات، ولا كيكريسي الطوموبيلات. مشى للخرجه ديال مكناس وكيطرق، والطوموبيله اللي دايزه كيتك عليها بيضه ولا بحجره غير كتوقف، كيمشي لمولاها كيتعدى عليه، كيكريسي داكشي اللي في الطوموبيله وكيعيط جبد. خوت الصراحه قصه مشوقه وقصه فيها عبره. والخوت سميكه كان كيعس على الطوموبيله كي دايره اللي باغي يكريسي، تكون فيها غير دريه، مرا كبيره، الدري كيكريسيه وكيضربو، والضربه فين ما جات تجي في الراس تجي في اليد، ما عندوش مشكل فين ما جات، الهدف ديالو هو الفلوس باش يمشي يدوخ الرويس. وكيشد ديك الطوموبيله كيركب فيها وكيسوقها وكيمشي يبيع بياس وكيدبر على راسو. والفلوس اللي كان كيدبر عليهم كيمشي يشري بهم الشراب والمخدرات، كيمشي لواحد الدار مهجوره هي اللي كان كيفرش فيها الكارطون، كيعيش فيها وكيضاوخ الروايز ديالو وكينسى العالم والمشاكل وشي حاجه سميتها سميكه اللي عقداتو في حياته. وفي هاد الايام قواو الشكايات، وبنفس الشخص اللي واحد راسو طويل عينيه خارجين كيكريسي بنادم كيتعدى عليه بهاد المواصفات. البوليس بدا كيقلب حتى لواحد النهار غادا تجي واحد التبليغ، غادي يجيب واحد السيد لقاوه ميت مضروب بموس في كرشو ومتكينو على تروطوار. البوليس جاتهم الخبار وعرفوا بان هاد الشخص سميتو سميكه. صافي عرفوا القضيه، هذا مجرم خطير. بدا البوليس كيقلبوا عليه وعرفوا انه عايش في النواحي ديال مكناس. البوليس عرفوا راسو ما يقدروش يقبضوا عليه في الغابه، جاو هما والدرك الملكي البوليس خلاو فين قلبوا عليه، عرفوا راسو ما يلقاوش. ولكن جاتهم خبار بانه كيكريسي في واحد الشانطي، وكاع العمليه ديال الكريساج تقريبا تقاموا في هذاك الشانطي. البوليس جاتهم واحد الفكره، والفكره هي ان البوليس جابوا واحد الطوموبيله وحطوها ليه في ديك البلاصه اللي كان كيكريسي فيهم، درقوا البوليس للور، خلاوه ايام تما كيتسناو سميكه غادي يجي. باش البوليس غير سميكه بغا يجي الطوموبيل يكريسي، البوليس غاديين يجيو. وجا النهار اللي سميكه شاف الطوموبيل. سميكه مشى للطوموبيل كيف العاده باغي يحلو، باغي يكريسي، غير بغا يحلو ما يخرجوا ليه البوليس من اللور،
يلاه طرموا عليه باغيين يشدوه. سميكه كان سريع وخفيف بزاف، هو يهرب ليهم ودخل وسط الغابه. تبعوه البوليس، تبعوه الجندار، شدوه فعلا البوليس والجندار وسط الغابه وداو يحقوا معاه. قالوا لي واش انت هو اللي كدير هادشي كامل؟ واش معك شي حد؟ قال لهم انا بنادم ما عنديش معاه. قال لهم انا اللي درت هادشي كامل ودرتو بوحدي. وكيعاود ليهم من بعد، بدا كيعاود ليهم في كلشي بالتفاصيل وكيبكي بالدموع وكيقول لهم السبب ديال هادشي كامل اللي درتو هي ديك السميه ديال سميكه اللي عقدتني في حياتي وخلاتني هربت من الجامع وهربت من الدار والتجأت للمخدرات وقتلت وانتقمت من هذوك اللي كانوا كيقولوها لي، وهي السبب. وكيدوي مسكين ومدمر بزاف. وسميكه اعترف بجميع الجرائم، هو اللي قتل داك الدري اللي كنا عليه سميكه وهذاك اللي كريسه وقتلو، اعترف بكل شيء. البوليس باش يتاكدوا عيطوا على كاع دوك الناس اللي ديكلاراو بعمليه السرقه والاغتصاب وبزاف ديال الحوايج في الكوميساري باش يتاكدوا داك الشخص ويشوفوه بالعين المجرده باش يعرفوا شكون هو، واش هو داك بصح اللي دايرين داك الشيء. وفعلا جاو وكل شيء اكد بانه هو اللي دار جميع الجرائم. وحتى لهنا الخوت غتكون سالات القصه. والعبره في هذه القصه هي اننا حتى واحد ما نكنيو عليه شي سميه، حيت هذيك السميه تقدر تكون السبب في خلق وفي انجاب مجرم اللي غادي يكون خطير على المجتمع. وهذا الشيء اللي وقع سميكه دابا غتكونوا فهمتوا علاش دار جميع الجرائم بسبب كنيه اللي سميتها سميكه. كنتمنى تكون القصه عجبتكم. الى فيديو قادم ان شاء الله. كان معكم عمر الوهابي.